السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا النهارده عند الباشمهندس باسم هتشوفوه دلوقتي عنده في الغردقة. هو من الشخصيات اللي بتهتم باستزراع السمك بقاله فترة كبيرة، كان بيتواصل معايا يمكن حوالي 5 سنين تقريبا. هو شاب طبعا زيه زي شباب مصر كلهم، كان بيعمل ان هو يعمل حاجتين. أول حاجة إنه يعمل مشروع لأي شاب يقدر ياكل منه عيش كويس، ونمرة اتنين استفزوا قوي الفيديوهات بتاعت بعض الناس اللي بتنصب على اي مستثمر او اي شاب، يقول له انت بتحط في المتر 1000 سمكه وتطلعها على الطن والكلام ده كله. انتوا عارفين طبعا بنتكلم عن مين، هم ناس كتير قوي. فاستفزوا الموضوع ده. هو ما كانش عنده اي خلفيه خالص عن التكنيك ولا الميكانيزم بتاعت الحوض السمكيه ولا المنظومات دي كلها، الا ان هو قرا ودرس وسأل وسأل غير كتير كمان، والراجل اجتهد على نفسه.